بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل. يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل. يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل. يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل. يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل. يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل. يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل. يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل. يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل. يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل. يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل. يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل. يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل. يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل. يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل. يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل. يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل. يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل. يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل. يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل. يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل. يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل. يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل. يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل. يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل. يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل. يا حنان يا منان
يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط
حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط
حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان يا ربنا يا باسط حسبنا الله ونعم الوكيل يا حنان يا منان